قسما بالله العظيم لو القرار اللي صدر ضد نادي الزمالك منذ قليل لو اتطبق هتكون فضيحة القرن، بل هتكون وصمة عار على وجوه مشجعي نادي الزمالك. انا اسف اني بقول كده، والله هتكون نكسة، هي نكسة القرن في المجال الرياضي، سواء كنت اهلاوي او زملكاوي، تتفق او تختلف، انقذوا نادي الزمالك. قرار بسبب لاعب الزمالك، بل نجم وعشاق ملايين نادي الزمالك هو من تسبب في صدور القرار ضد نادي الزمالك. هنتكلم معاكم في القرار ده وهنحلله مع بعض وهنقول رأيكم فيه ايه وايه الحلول ومين المتسبب. ده زائد كمان هكلمك كمان عن الضجة اللي اتعملت وجاية قبل ماتش الاهلي والوداد، ويقول لك رحيل نجم الاهلي الى الزمالك على بياض، يعني مفيش عقد، يعني مفيش استفادة واستنفاع للنادي الاهلي من ورا اللاعب. برضه هنقول ده حقيقي ولا لا، هنقول مين النجم ده، وهنقول ايه يعني ايه الغرض من وراء هذا الخبر في الوقت ده. زائد الحاجة التالتة بقى اللي بتخص جماهير النادي الاهلي، وعايز اقول يا رب تكون بشرة خير. بنشكر الامن وبنشكر وزير الرياضة وبنشكر مجلس ادارة النادي الاهلي اللي بذلوا كل جهدهم، بل فعلوا ما في وسعهم لفتح استاد القاهرة للماراثون الرياضي الكبير. الليلة اللي بإذن الله هتكون ليلة سعيدة على الأهلوية في استاد القاهرة، هي فتح الساعة الكاملة، فتح الساعة الكاملة لجماهير النادي الأهلي. هنتكلم يا جماعة عن رد فعل عمرو أديب عقب هجوم قناة الزمالك عليه بالأمس، وأنا واحد من الناس سمعت، والله سمعت بعيني ما بدر ضد عمرو أديب. سخرية للأسف الشديد بنشوفها في قناة نادي الزمالك اللي المفروض هي قناة يعني لنادي هو أحد قطبي الكرة المصرية. مش عايز أطول عليكم، خلينا الأول نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ولو أول مرة بتابعونا على اليوتيوب فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط بلايك عشان يصلك كل جديد. أهلا بكم في قناة والكباتن. احنا عارفين كل كلامنا هنا دائما وأبدا بيتبني على المصداقية، وبنحلل كلامنا في عجالة علشان ما نطولش على حبايبنا واصحابنا واخواتنا، لكن محتاجين دعمكم الكامل معانا، لان في البعض بيحاربنا والبعض مش عايزنا والبعض بيقول احنا في ظهرك. فان شاء الله بالله ثم بيكم ان شاء الله مكملين. الزمالك مدة محددة، اسبوع، مدة محددة حددها الفيفا بعد صدور قرار ناري ضد نادي الزمالك، وهو دفع 2 مليون دولار. تاني، دفع 2 مليون دولار للفيفا، يا اما الهبوط، يعني يا 2 مليون دولار خلال اسبوع، يا الزمالك يهبط درجة تانية، وقرار دولي لازم يطبق موصي به. طيب هو الزمالك هيدفعهم للفيفا ولا ايه الدنيا؟ ومين اللاعب اللي تسبب في كده؟ كلكم فاكرين شيكابالا لما هرب وراح باوك اليوناني، تقريبا كان باوك وجه راح يحترف، جه شيكابالا مضى العقد واخد القرشين وهرب من هنا، وجه الفريق اليوناني. انتوا عارفين في اوروبا مفيش لاعب، مفيش هزار، لا اخويا ولا ابن عمي ولا القرايب ولا الوسطيه ولا الكلام ده كله. جه في 2015 اتحكم ضد الزمالك ب 450 ألف أعتقد أو 500 ألف دولار، يعني نص مليون. جه مرتضى منصور في الوقت اللي كان مرتضى منصور فيه هو وأولاده، هنعمل إيه يا جماعة المبلغ؟ قال لك نقسط، نتكلم مع الناس، وتكلموا مع الناس، والجماعة وافقوا
قسط عشان ان الزمالك فريق كبير زيه زي الاهلي في مصر، دي الفكره اللي عندهم. قسط علشان مرتضى منصور او مجلس اداره الزمالك على العموم سياسته زي سياسه خطيب ومجلس اداره الاهلي، لكن اتضح ان شغل هرجله والشغل استعجال والشغل بقى استخفاف بالعقول، مما ادى الى ان الزمالك يا جماعه قال لك طب ما اروح استأنف بعد اصلا ما مجلس اداره بوك اليوناني وافق على التقسيط. جه من هنا بقى بوك اتخذ اجراءاته، بقى في مماطله في الدفع، بقى في فوائد بتتراكم على المبلغ، جت عقوبة تانية 500,000، أصبح الإجمالي للديون $1,000,000. $1,000,000 الفوائد بتوعهم بقت أكتر من الديون. ومن هنا بقى بدأ مرتضى منصور ما يدفعش، قال لك أجيب منين وودي فين ولعبتي تقبض منين. وللأسف الشديد ما زال جمهور الزمالك ومرتضى منصور بيتغنوا بشيكابالا اللي هو اصلا ورطهم. فللاسف الشديد الفيفا بيصدم اي حد، ما بيبقاش على حد، قرار واجب النفاذ، 2 مليون او الهبوط. نروح بقى للخبر الثاني وهو ايمن اشرف وشائعة ايمن اشرف، هل راح الزمالك ام لا؟ انا بقول لك ما راحش، على مسؤوليتي. ايمن اشرف ما راحش الزمالك، بل ليه شائعه مغرضه الغرض منها انه يشتت افكار النادي الاهلي قبل الوداد الرياضي في مباراه النهائي المغربي اللي هتقام يوم الاحد باذن الله تعالى على استاد القاهره. يا جماعه يا ريت نتكاتف حول الاهلي، ده نادي وطني، فدي ملهاش علاقه ابدا من الصح. نروح بقى للنادي الاهلي وساعه الجماهير، وده اللي احنا عايزين جيش الاهلي في المدرجات، هتاف 90 دقيقه نسجل اكتر على قدر المستطاع، وربي عالي يوفق الاهلي الغالي. الخبر الاخير بقى، امبارح قناه الزمالك فضلت تقول في عمرو اديب متجوز الزوجه الثالثه ومش عارف مرتضى منصور دافع عن اخوه وترفع عن ابوه والكلام ده كله. عمرو اديب طلع بسخريه وقال لو الكون كله هيفضل يقول فلان راح وفلان جه، لو غاب من الكون مش هيحصل حاجه. والراجل قال يعني شوفوا ملايين من البشر راحوا وعملوا انجازات في الدنيا، بس فين؟ مفيش، الدنيا ما وقفتش. يعني عايز اقول لمرتضى مش كل شويه تقول لي انا اللي اترفعت عن والدك، انا اللي اترفعت عن اخوك، انا اللي رفعت عن زوجتك. يعني لو انت رحلت او ما انت ما عملتش كده برضو الدنيا ما وقفتش، كانت هتمشي برضو. فقال لك ركز شوف الخطيب بيفتتح ايه وانت بتعمل ايه، وعمل شويه مقارنات. فعلى كل حال انا بتمنى الهدوء لجميع الاطراف. يعني مرتضى منصور صدر قرار ضده بالحبس 3 شهور سبب قذف محمود الخطيب، وادي عمرو اديب برضه بيروح يرفع ضده دعوه وشكوى. يعني ربنا يسلم والزمالك ما يروحش في خبر كان زي ما الاسماعيلي بيقول كان يا ما كان. انا بشكركم جدا على حسن المتابعه، وان شاء الله تعالى انتظرونا في فيديوهات كتيره على ملعب والكباتن. مكملين معاكم وراجعين لكم بقوه. اترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.